السلام عليكم، كيف راكم؟ لاباس؟ كلشي لاباس؟ كنتمنى تكونوا في افضل حال. نتوما كتشوفوا la vidéo ديالنا عندنا اليوم، غنحل معكم la commande نتاع Oriflame. هاد la commande كان واحد ال solde بالنسبة l'anniversaire نتاع Oriflame، كان دايرين واحد ال solde اللي خطير جدا. انا déjà حليت ال commande حيت ما قديتش نتسنى، غير وصلتني directement حليتها. دابا انا اللي غنحل معكم la commande، ما تكونش ماما كاع النهار. عندنا هنايا الورقة ديال الاثمنه. عندنا شامبوان اليو، هاد شامبوان انا كنستخدمو انا وماما. انا في الوقت كنستخدم هيريكس، بعد ما حيدو هيريكس وليت كنستخدم اليو. انا وماما كنستخدمو اليو، عرفتو من احسن شامبوان تاع Oriflame. انا كنموت في اليو. بالنسبة اللي ما عندهمش مشاكل في شعرهم، يعني غير تقصف ولا شعرهم مرطب ولا شي حاجه، هذا احسن حل ممكن ديريه. كيحاول ما كيخليش الشعر يتلف، تلف تاع الشعر وداك الشيء. عنده الزيوت ديالو، عنده هذا الزيت ديال الليل واللي هو زيت protection، قيله protection، oui. هذا كنديرو انا كنقول لكم زعما الاستعمال الشخصي، فهمتوني؟ انا كندير داك في الليل والثاني كنديرو في الصباح ملي كنكون خارجه باش كنخلي واحد النعومه في شعري. فين هو الزيت الثاني؟ ها هو. بغيت نجيب لكم ديالي وني شكون غيجيبو لي. المهم انا نحلو معاكم. هاد الزيت هذا ديال الصباح داير بحال شي سيروم، عرفتي داك الزيت خاتر. وهذا ديال هذا شفتو على عبارة عن brume، هذا شفتو قرعه الزاج باش تعرفوا la qualité. شوفوا، شفتوا l'ensemble شحال زوين، كيهبل هاد الشامبوان، انا كنموت عليه. المهم عندنا بزاف نتاع promotions فهاد الشهر وداكشي، يعني اللي بغات تسجل البنات، هاد الشهر احسن شهر ممكن تدخل فيه، كاين عروض خطيرة جدا. المهم اللي بغات شي حاجة تواصل معنا في les commentaires وما غنبخل عليكم حتى بشي معلومة ان شاء الله. عندنا انفينيتا، هادي انفينيتا محبوبه الجماهير، عرفتي من احسن les parfums Oriflame. ما انا ما غنقول لكمش احسن وحده يعني، mais كاين بزاف د الروايح زوينين، mais هاد انفينيتا هي كتخلي واحد الريحة زوينه، عندها داك الريحة بحال كتعطي واحد الانوثه، عرفتوا ديك ريحه الانوثه؟ هذه هي ريحه الانوثه، انا كنموت فيها. عندي هادي، عندي Éclat، عندي جورداني، انا المهم هادو كاملين جمعهم. او عندنا هنايا Nord d'Équateur، هادي كتموت عليها ماما، هادي احسن بارفان عند ماما في Oriflame كامله، عرفتو كتحماق عليها ماما. هادي الريحة ديالها fraîche، عرفتو كيفاش كتحسي راسك بحال كتشمي الهواء النقي. وهنا عندنا هاد le shampoing، هذا كيستعملو خويا الصغير، عرفتو الشعر كيبدو حرير. انا ما توقعتش انه زعما شامبوان بحال هذا هو اللي هو gel douche shampoing انه يكون زعما كيرطب الشعر، ما توقعتش ابدا. عندنا هنا Signature Men، ال parfum تاع Signature، هذه Men واعرة، هذه جبناها لواحد السيد طلبها لينا، هذه طلبات لينا بزاف يعني جايبينها في commandeات اخرين، واعرة جدا. وحطينا هاد المرة في ال solde تاع ال VIP، هذه ال double VIP حطينا في ال solde. عندنا عنبر، عنبر ما خصنيش نهضر عليها، عنبر كاينه زرقاء وال rose وهادي، وحتى وحده فيهم ما ممكن انك ما تعجبكش ريحتها، وغير تعجبك بالسيف عليك. المهم انا كنموت في عنبر، انا عندي عنبر حتى هي، عندي عنبر ال rose، انا كنموت فيه وانا عنبر. عندنا الكريم اللي جابت ماما لراسها، هذا الكريم تاع التصبغات اللي كيكون عندها الكلف في وجهها. المهم Even Out نتاع Optimale واعر، كاين Âge Revive وكاين Even Out، هما اللي كنستعمل ماما، مرة كتستعمل Even Out ومرة كتستعمل Âge Revive، وكاين حتى داك الازرق ما عرفتش سميتو، ما عقلتش عليها بالضبط. هادو زوينين واعرين واعرين. هذا ديال التصبغات، ماما راه عندها déjà ال sérum نتاع les cernes l'anti-cernes، عندها déjà راهم في البيت ديالها، يعني ما محتاجاش هادو، ما محتاجاهمش زعما، جات غير هادو حيت حاطينهم في واحد ال solde واعرة الشهر، عرفتي جايبينهم قل من نص الثمن. انا كنقول لكم البنات Oriflame راها فرصة نتاع المحظوظين. هذا انا جبت منه ثلاثة ديال الالوان، هما جوج بحال بحال، طالبين الناس غيموتوا عليهم، عرفتي شحال طالبين لنا منهم؟ كاينين ثلاثة ديال الالوان، واحد جوج بحال بحال وواحد فاتح، شفتوا هذا لونه فاتح، عرفتو كيبل، شوف شوف شوفي شوفي اللون ديالو يا كيهبل. هذا highlight، هذا fard à joues highlight blush، هو في نفس الوقت highlight، وهذا blush highlight. عرفتو هادو راهم خطر. المهم حتى من بعد ردو كارطون ما صدقتش فيهم دابا. وعندنا عنبر ال rose، هادي كنموت عليها، هادي عندي انا. ويلا عرفتو ما عارفينش شحال شده الجمال ديالها، خطيرة جدا جدا جدا، انا كنموت عليها. وعندنا هنايا fond de teint تاع Giordani، fond de teint او هادي من احسن fond de teint تاع Giordani. شوفوا الفخ نتاع ال paquet ديالها، شوفوا شحال، شفتوا، شوفوا شوفوا ال paquet كي دايره. شوفوا من كتشوفي غير ال paquet بحال هكا packaging emballé مزيان وكتلقى دايرين décoration داكشي، كتعرفي بلي الحاجة زوينه، فهمتي؟ خاسرين عليها يعني في ال paquet، فهمتي؟ يعني راه باينة زوينه. شفتي كدير هكا. هذه مطلوبه لماما فوق القياس، شفتوا خطيرة يا بنات يا بنات يا بنات، هذه خطيرة. شنو بغيت شي حاجة اخرى؟ ما بقاش واقيلا. وغنجيو الاسطورة نتاع هاد la commande، غنشوف شنو باقي. جبت 4 ديال les blush. هذا blush، هذا ماشي ال highlight، ال highlight اللي جبت غير واحد، وجبت 3 blush. وعندنا هاد الصابونه، هادي الصابونه Oriflame صراحة ما خصنيش نهضر عليهم، راهم خطيرين جدا. عرفتوا البنات اللي كتشري صابونه ب 3 دراهم 4 دراهم باش دير لك التبييض، راه تشري هادي ب 10 دراهم هادي، يعني الا جبتيها انت كعضوه بصح باش تبيعيها تقريبا الثمن اخر. المهم وكاينين خطيرين جدا. هادي الريحة كتخلي فيك واحد الريحة كتبقى فيك اكثر من 3 ايام، وكتخلي البيوضه وكلشي، عرفتوا كيهبلوا. انا كيهبلوني انا بعدا الصابونه Oriflame. عندنا حنا l'échantillon تاع واحد البارفان اللي جديدة في Oriflame غادي ديالها غتنزل Scope. شفتوا كيعطيونا l'échantillon، هاد l'échantillon كنعطيوهم ال clients ديالنا باش يشموا، ياك يشموا البارفان، باش منين كتنزل كتكون نازله بواحد ال solde اللي زوين، اللي بغات هذاك الساعة كنبيعوها لها منين كتنزل زعما. طبعا عندنا هنا الكتالوج، يا ربي يكون ديال شهر. عندنا الكتالوج نتاع شهر 11. يا انا في بالكم شفتوا هنايا كتصحاب لي كتصور، mais انا ما كنتش كنصور. عندنا ال parfum Scope، انا كنت غنوريكم ال packaging ديالها. شوفوا شحال زوينة cute. اول مرة نشوف شي بارفان في Oriflame بهذا الشكل، كيديروا واحد ال packaging زوينة، واحد جديدة، فهمتوا كيفاش؟ شو جاية جديدة، ما جايش بحال داك القدامين عندهم من ديال العيالات كيديروها في واحد الشكل، جابوهم بحال درجه بحال العيالات، بدلوا غير la couleur نتاع واعرة. انا مأكده غتكون واعرة اصلا، حيت يلاه شميتها داك فين هما، ها هما يلاه شميتها، فيها واحد الريحة بحال ال fraîche نتاع كنظن غيكونوا فيها les fruits، كنظن oui فيها. شفتوا انا عندي حاسه الشم زوينة. هنا هادي نتاع هادو ال blush، نردهم بلاصتهم، ماشي blush وما نكملش. ودابا غنحل معكم ال cadeau نتاع التليفون stocké، نجيب يلاه كنصور لكم. المهم الحاجة اللي ما فهمتوش شي حاجة ولا شي حاجة بانت لكم خصكم تعرفوا عليها، كتبوا لي في commentaire وندير لكم فيديو. عندنا هنايا قلت لكم بارفان تاع Gold as Gold، كتكون عبارة عن واحد l'ensemble تاع البارفان تاع Gold as Gold وال crème اللي كيجي معاه. انا متحمسة، عرفتي الريحة ديالها عاطيه من هنا. واو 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 واو، شفتوا حمق. هي المهم تدير شي فوتو عاد نجبدو. لاصقه عندك نتك عليها من شغل ياك ما بحال الاخرى. لا واو واو واو، وشوف هذيك اللي عندي. لا لا لا، هذيك ماشي Gold as Gold. شوفي. عيني. خطيرة. شم. بارفان. عندك شنو اش كديري تما كديري؟ وهذا la crème هذا كيديروه كتضيع. كيديروها البنات اللي كتبغي تثبت الريحه.